توا الاتهامات والملف القضايا التي أقيمت ضدك في الفترة الأخيرة حول هذه الفترة. لا هذوما ناس خشرم ولا سي كذا، يعني اللي هو كان يخدم طول عمره في مصالح القذافي وجماعة القذافي والتوا مازال معناها يستغنى في جرتهم، معناها قام ولا قايم عليهم قضية، شكون كلفه ساعة؟ أولا وهذا الإنسان موضوع معروف قومي عربي، قال لكم ما يعملش سياسة، قومي عربي داخل في حكاية جمال عبد الناصر وخلاف عبد الناصر وبورقيبة ومدير الأمن. أنا مدير الأمن الوحيد اللي كان شنو شدني كان أنا مظاهرة اللي ثم اللي أمر في نفسي يعقوب خاطر دزوه، لأن كنت الناس كلها كانت تشكر فيها حتى لين عملت البيان هذاك وليت ما نصلحش. شكر وذم كذب مرتين، شكر وذم كذب مرتين، شكر وذم كذب مرتين. باش نجاوب على التهم هذه الكل، علاش؟ خاطر انا ما نسكتش وانا ما نحبش نعكر الاجواء، لكن الصبر له حدود، وانا ما نحبش نعكر الاجواء، لكن الصبر له حدود، الصبر له حدود. اذا كان باش يسيبوا عليا كلام الشوك الكل هذا اللي كانوا ساكتين ولا اليوم خارجين توا بالواحد بالواحد، وقتها راني نعرف كيفاش نجاوب، يعني انا عندي خاصية، انا نعرف كل شيء، ونعرف العباد الكل، ونعرف تاريخ الجماعة الكل. الاحسن يجعل طرف عينيهم دوننا، يجعل طرف عينيهم دوننا. انا نعرف كل شيء، ونعرف العباد الكل، ونعرف تاريخ الجماعة الكل. الاحسن يجعل طرف عينيهم دوننا. وانتهى الدرس غبي، وانتهى الدرس غبي، وانتهى الدرس غبي، وانتهى الدرس غبي.